الشعر الابيض زاد. يزيد الشعر الابيض، ليش ما بيزيد؟ وحقين النكل بلاش. ها؟ حقين النكل بلاش ما بيزيد الشعر الابيض. ها؟ مشينا دوك اللعبة دوك. حطي دلام، حطي عشاء وخلاص، حقي انا خلاص يريد. اي حق. حق المحطايرات حتى الزوليه. أم. خذ خذ ما ها؟ خذ بشوف هالكلب وراك، هذا هو رافع المرخن. انا ما كنت، جزاه الله خير، هو اللي علمني. خير، هذا هو هذا اللي علمني أنا. هو هذا اللي علمني انا، ما عندي خبر اول. لا هو تخبرني. جزاه الله خير. لا اللي تخبرني، علمني. انا مخبر انك لا تخبره. جزاه الله خير. تقول لي يا جماعة خبروا. انا بحقته من هالفلوس لمسيات. هذا يا ابوي ما ليني. لين من؟ ما لينا ذي. لين من؟ يلس انت يلس. ها خبرني بيلس. نعم لين من؟ اول خبر. وين محصلات تساله؟ وين محصلات اول شيء؟ تحت الزولي. تحت الزوليه؟ إيه. انزين ها مال من؟ ما لها مغيبين هنا من زمان. من زمان؟ هذا ما ورث ابوي؟ ورث ابوك وين دخل ابوك؟ تو ابوك ميت من 7 سنوات. لا هذا ورث ابوي مخليه تحت الزوليه. وين من بيخلي لي فلوس هنا؟ ما حد يجي ها؟ ما حد بيجي من برا بيخلي لي فلوس. هذا وين؟ هذا بنك ساله. هذا بنك؟ الناس يخلوا الفلوس تحت داخل البنك، ما يخلوا تحت الزوليه. تسوى ذي. بعد يا ابوي وين 7 سنوات بيتمن فلوس تحت زوليه؟ وين السير عنهن وين بيك؟ هاي زوليه بتنخر. هاي المال من بيحطيه انت تحت الزوليه؟ ما حد بيجي غريب، ما حد بيجي غريب. يا مين ابوي بيحط لا لي؟ تسووا لي، لا تسووا لي الفلوس ابوي ما لينا ذي. خلاص راعيهن حصلنا ال. لين من؟ ال راعيهن. لين من؟ مال الهنود ذي مو محطين. مال الهنود؟ إيه. لا والهنود ما نقول له يحطون داخل ضاحيتنا احنا. داخل مزرعتنا احنا، انا قلت عليهم المكان اللي يحطون هنا. ها؟ زاد الشعر الابيض زاد. خير بزيد الشعر الابيض، ما بزيد الشعر الابيض حقي النكد، ما بزيد الشعر الابيض. صح صدق. حقي النكد. تو وش تدور تحت الزوليه؟ وش تدور؟ ادور فلوسي، وين انا فلوسي؟ وين فلوسك يا ابوي؟ ما مسلولات. يعني مال يتامى يروح بلاش؟ من اللي يتامى؟ ترى انا وياك. ها؟ انا وياك. لا. من حدا غيرنا. وانا عندي شيء؟ اعطيتني شيء؟ وش أنا يعطيك وياك. يا ابوي ذيلا ما روح لنا. اكل عبث بالفلوس، ما اعطيتني شيء انا. الله ياخذك يا فهد. تو ما اعطيتني شيء أنا. روح العب بالفلوس. هذه المزرعة ورثه ولا ها؟ لين روحه؟ روح العب بالفلوس، انا ما عندي خبر. يا ابوي فهد لا ويقول تستوى لي. والدين انا وياك. فهد ورد مال ويش يا ابوي؟ مال وش هذيلا؟ مال وش فلوس ورث ابوي ما حصل منه شيء. ورث ابوي. والمزرعه مالك بروحك. ايوه بالمزرعه لنا. يا ابوي هذيلا سمين اني ما ودينا الدسم بهن طول. الله ياخذك يا فهد. من هسه ودت من لا. قلنا بنحصلهم ناخذهم، ما مالنا يا ابوي، ما لنا الفلوس. عربك ما لك الفلوس تو، لا عقب ما لعبت من تو من الفلوس مالك. لين انا خلاص انا خلاص يعني حقي النكل. يا ابوي انا ما بروم ساعة شك خيط برب هالمزرعه ذي، كل يوم بطش لي هنا. اي نعم. كل يوم بتيان حقك من وين؟ من وين؟ من هاي الضاحية. ما بعنا شيء، ما زرعنا تباتي ولا زرعنا. حصل يا ابوي فلوس. هذيلا من وين دار الفلوس البرحيات؟ من وين؟ بيطيرن بين احنا بحلنا. ابو راشد يا تكون محضر خير يا تسكت. تروح احنا انا ويا الحق. حق ويش يا ريال؟ نعم. زين يوم شفته. ها. شفتك شفت السلامة. نعم. شوف هذا البارحة فهد ايه قال لي بنسوي مقلب هذا الرجال. ونشيت انا اللي عندي الحويصله راس مالي كان انا شو حطيت تحت الزوليه. يوم يه وشاف الفلوس يدي والخلع وروح عني ولا دريت به. وانا اقول لك انا ما قايل لك لا مزرعتي حتى فلوس هذا وين بعد؟ ما هذا الموضوع. ها؟ ما هذا الموضوع. ما قايل لك لا مزرعتي. ليش تظلم فلوس هذا وين داخل مزرعتي يعني؟ اعطوني فلوسي وبريت انا الدم. فلوسك من وين؟ من وين فلوسك؟ مدبر. عندي انا؟ فهد لا تم تضحك لهم وانا اقول لك ترى بتسوي مشكلة عوده. انا مدبر وين الفلوس؟ يا ابوي يعني كيف انك عون بنك ماشي يعني تحط انا هذا وين؟ يعني داخل مزرعتي انا الفلوس. ها؟ يعني ما قلت عليك الدنيا على فلوسي. انت تو الحين بغيت تاكلوا حلالي؟ تاكلوا تعبي؟ يا ابوي ما له ايتام، هذا ما له ايتام. ما له ايتام يا رجال. من وين ايتام يو؟ من وين رحمه الله عليهم؟ فلوسنا يا رجال. وين من ايتام؟ فلوسنا يا رجال. ما لك كان حات ابوي كانوا حاطين هنا. هاي الزوليه احنا ما كمل اسبوعين احنا حطيناها. يعني تويات يا ابو ابوك من متى بتوفي قل على كل مكان، قل على كل مكان غير هنا. خميس خميس. لك انا محطينها بروحي بدي هنا تحت الزوليه الفلوس. فلوسي متى؟ فلوسي فلوسك؟ البارحة معطينها. متى تسوي فلوسك انت؟ من متى؟ ها؟ من متى؟ البارحة معطينهم قلت لك انتم تبي تاكلوا مالي. ابوي فلوس ايتام. ابوي ما لنا، ما لنا فلوسنا. يا ابوي يا ابوكم ما خلف لكم فلوسنا مال فلوس. ابوي. هذا هذا ابوي فلوس. وخلاه هذا وين؟ نعم نعم نعم. ما خابره فهد. تو انت. خبره انت فهد، مال خبره. ابونا مال الايتام، ها مال والله الايتام. ان راسي انتفخ. انت تاكل مال الايتام، ها؟ وين ايتام فلوس اقول له؟ اذا ما تبون المشاكل المدبره وانت اخو خميس مشاكل اعطوني ما الفلوس مشاكل خلوني وش أروح. انت؟ مشاكل وش تو؟ مشاكل. انا محطنه الفلوس. ها؟ انا محطنه. ومن امرك حطها هذا انا. بنك، هذا لا، هذا يا ابوي يا ابوي، لا بنك ولا غيره. بنك، لا لا بنك. اي من الله خير. غلطان غلطان ود سيف غلطان، من يضم فلوس هناك غلطان. انت ما منعنا. اسمع اسمع، ايه. ما الغلط ما مني، منك. من هذا. انت دهيت بي. انت اذا لك حق وين يصير؟ غلط. اذا لي حق، اذا لي لك حق حق تشتكى هيك المحكمة. لا نشتكي ولا غيره. لا لا، هيك المحكمة. اعطوني فلوسي مدبل، انت تعرف ان فلوسي. عطاه خميس فلوس. جيب خميس. ونعطيك فلوس. خميس عن المشاكل. ولا ما عندي بنك هذا وين؟ خميس فهد خابرهم، قلت لك فهد هو اللي دهابي وقال لي حط لي فلوس. لا. ايوه. هاي فهد بس، وقال لك عقب من القطاوي. القطاوي صح، صدق. ها؟ انزين تاخذ قول فهد. انزين خلاص. ها؟ من دون شر نحن. يا ابوي. صاحي انت هنا هنا وش انت عقل، عقل فيك، عقل هنا فيك. وش هنا انت هنا اسمع. فلوس تحت عين عقل فيك، انت عقل فيك، عقل فيك. انتوا اعطوني الفلوس فيك عقل؟ وغير مرة انا ما بيكم طول، اعطوني. كم مرة انا راي عنك وكم مرة راي عنك، كم مرة؟ انا ما قايل لك مزرعتي ما اياها. هو انت مرة تسوي لي تليفون، تعال تعال ابو سيف ابو سيف وياك. هو انا قلت لي خبرته هو. حاجة هذا وين؟ خبلت بيتك، خبلت بيتك. اعطوني الفلوس. ما عندي فلوس سير، ما عندي أعطوني الفلوس انا على ما المشاكل. انا ما بنك مسقط سير. مدبل. اعطوني الفلوس. مدبل، هذا ريال عود. نعم. وريال بينزل عليه الضغط، بينزل عليه السكر، ما في فايده. يا ابوي ما شلك عندنا فلوس، فلوس وش تضم فلوس؟ انت من امرك حطينا فلوس تحت مظلة. من خلهم يعطوني الفلوس ولا بس عاد، بس من الضحك، بس من المسخره، بس من كل شيء. تو انا ريال ما في فايده. تو الجماعة قالوا الفلوس حصلوها من مزرعتهم. لا ما حصلوا. نعم، انت تعرف ان الفلوس انا وانت متفقين ما يعرف هو، نحطيها. ما هو يعرف، احنا أيوة. نعرف المزرعة لينا. انا شوف، انا قايل لك المزرعة هاي ما تياها. نعم. يا خماس عين من الله خير. انا ما لي، لا ما لي شور. عطني الفلوس. انا ما لي شور، انا شورك عند فهد. بس عطني. شاور فهد. عطني الفلوس. ها؟ انا ما اشاور. خميس خميس ودي يا خالي. يتاور فهد. يا ابوي عين من الله خير. طلع من المزرعة يا ابوي ذاك اليوم يضارب. يلا روح الخير. يا خماس عين من الله خير. روح روح روح. خماس. انت ما تعرف. قول قول يا خالي، قول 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 يا خالي. والله اقفلها الفرية، اقفلها اقفلها عنا، اقفلها والله العظيم. خابره خابره تعمل الضارب انا وياه. سكها الفرية سكها. يعني ما تعطوني فلوسي؟ ما نقيت الضم انت الا هنا. ما تعطوني فلوسي؟ فلوس مع الوين؟ مرة هذا اخبار. لا اخوي ما يوقف عند اخوه، ما ينحسب اخوه. انصر اخاك ظالما او او مظلوما. مظلوما. نعم كذا اباك. عاد لا تقصر عنده. كيف بعد يبقى منهن؟ اي نعم. لواش يا ابوي؟ ليش ما به؟ كيف ويش؟ انا رايق الرجال علشان الفلوس، كيف ما به؟ لا تقصر عنده، لا تقصر. ما بقصر وياه انا، بدسم له شوار دوك. ها ها دوك. كم؟ هذه 20 وانت محصل فوق ال 1005. زين بس سدك وين باقي؟ يا ابوي بس سدك.